ففي اليوم التاني عايز اتكلم على الاستمرارية. في ناس كتير بتحب الرياضة علشان الجسم والفورمة وان هم يعملوا شكل وفورمة الساحل بقى والكلام ده، ولكن كل الفكرة اللي عندي اللي انا عايز اعملها ان انا اخلي الرياضة هي فكرة عندي. عجبني اوي فكرة ان انا اصور كتحدي. بحس ان انا ببقى عفوي اكتر وبتكلم براحتي اكتر لان انا بعمل حاجة وبعيشها معاكم يعني. معرفش هي ليه جت قعدة القعدة دي. المهم نكمل في موضوعنا، نخلي القطة معانا. انا شخص بالنسبة لي بناء العادات يعني صعب شوية، يعني بعيش فيه صعوبة. بدأت حاجات كتير وما كملتهاش للأسف. علشان كده بدأت التحدي دوت، وهو ال5 أيام إن أنا أبدأ واحدة واحدة علشان أساعد نفسي في الاستمرارية. النهاردة اليوم كان في الصحيان صعب جدا على فكرة، ولكن أنا قررت إن أنا أستمر في ده. 5 أيام ممكن الناس تبص للرقم دوت إن هو رقم قليل وإيه 5 أيام. أنا بالنسبة لي ال5 أيام دي تفرق معايا جدا. قول لهم صباح الخير. بتقول لكم صباح الخير اهي. يلا عشان نتمرن. ها يلا تيجي تتمرن معايا. ما شاء الله جميلة. قولي لهم اعملوا سبسكرايب وشير وكومنت ولايك. بالاحساس كده سامعها، فهي بتقول لكم يعني لو ما عملتوش للقناة سبسكرايب وللفيديو لايك وكومنت فهي هتزعل منكم، صح؟ هي نامت اصلا. الإيجابية تحتاج جهد بدني، خطوات. ألم ترى أن الله قال لمريم وهزي إليك الجذع يسقط لك الرطب ولو شاء أن تجنيه من غير هزة جنته، ولكن كل شيء له سبب. اضرب بعصاك البحر، اركض برجلك، هذا مغتسل بارد وشراب. لازم تسوي شيء، ولذلك الجهد البدني مهم. دايما وانت بتتمرن نفس من مناخيرك، دايما اوعى تتنفس ابدا من البق. موضوع النفس تستغله جدا في كل حاجة في حياتك العادية. وانت طالع مطلع تتنفس من مناخيرك، وانت طالع سلم تتنفس من مناخيرك. كل ده بيساعدك، بيخلي الموضوع يقلب معاك لرياضة. بدل ما انت بتطلع السلم او تطلع مطلع قوي ويخليك تنهج بسرعة، ده بيساعدك اكتر ان انت ما تنهكش وبينظم نفسك اكتر. ليس للإنسان إلا ما سعى، فأنت مطالب بالسعي. طب النتيجة مش بتاعتك. وفي حديث عندنا يا جماعة واضح جدا في المسألة دي. أولا النتيجة موجودة في القرآن، النتيجة مش بتاعتك. ليس عليك هداهم. أمال يا ربنا عليك إيه؟ عليك الدعوة إلى الله عليك السعي. طب النتيجة مش بتاعتك يا جماعة. قبل ما نيجي للسنة، هو ربنا سبحانه وتعالى لما النبي عليه الصلاة والسلام مثلا ذكر إنه هيجي نبي يوم القيامة وليس معه أحد. يأتي النبي معه الرهط، معه الرجلان، معه الرجل، ويأتي نبي ليس معه أحد. السؤال الآن، ربنا سبحانه وتعالى ألا يعلم إن هذا النبي لن يؤمن معه أحد؟ يعلم ولا ما يعلمش؟ طب بقانون النتائج ما يرسلوش بقى، أو يرسلوا لإقامة الحجة ويموت بعدها بشهر وأقام الحجة. ما هي الحجة تقام بإيه يا جماعة؟ إنك تعرف إن في، تسمع إن في إله وفي دين اسمه كذا. قامت عليك الحجة خلاص. ليه بقى يفضل قاعد سنين بيدعو؟ لأن احنا غير متعبدين بالنتائج. والنبي ده اللي هو دعا ولم يستجب له أحد ما كانش يعرف إن لن يستجيب له أحد. ربنا يا جماعة بيربينا احنا. ما تنشغلش بالنتيجة. واحنا مش عاوزين نسهب زي ما نقول في كل عقلية عشان نلحق نخلص. لكن حديث عجيب جدا: إذا قامت القيامة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع أن يغرسها فل. ليه؟ ليه تغرس فسيلة والقيامة بتقوم؟ هي الفسيلة دي هتعمل ايه يعني؟ القيامة بتقوم، تغرس فسيلة ليه؟ عشان انت عقليتك عقلية السعي مش عقلية النتيجة. اغرس الفسيلة. طب ايه النتيجة؟ مالكش دعوة بالنتيجة، انت مأمور بغرس الفسيلة، فاغرس الفسيلة. اخر تمرين هعملها وهي
البلانك مثبتش فيه كتير، لكن مع الوقت هيجي ان شاء الله. هيجي 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 16 17 18 19 20 21 انا مبسوط ان انت لسه معايا لحد دلوقتي. شفت فيديو على اليوتيوب حلو قوي، عجبني الكابشن بتاعه. الكابشن كان مكتوب فيه: لا يقوم بالمهام الصعبة الا الرجل المشغول. يعني مهما كانت الانشغالات عندك، فانت عندك وقت ان انت تستفيد بيه وان انت تتمرن. طول ما الفكرة موجودة انت تقدر تنفذها، بس انت محتاج حاجة واحدة بس، وهي تنظيم الوقت وتنظيم الافكار والاولويات، اختيار الاولويات. انا مش بقول الكلام دوت ان انا حد مثالي، انا الحاجات دي بقولها لنفسي كل يوم حرفيا، علشان انا ما بعرفش اعملها. فانا بحاول ان انا اعمل كل ده، بحاول افضل احاول لحد ما هوصل في محاولة من المحاولات دي. فيا رب اعني ولا تعن علي. بكرة ان شاء الله عايز اتكلم على الدعاء ده، ليه بقوله وليه بحبه، ليه دايما بيتردد على لساني. ونقطة مهمة قبل ما اقفل، وهي اني بصور كل ده وحاسس ان انا بكلم نفسي. يعني انا دلوقتي صورت كل اللي انتوا هتشوفوه ده، يعني لو انا نشرته اصلا، يعني الفيديو ده لو انا نشرته، فبالتالي انا خلصت ال5 ايام وكملتهم وكملت اللي انا عايز اعمله. لو ما اتنشرش الفيديو ده، فالفيديوهات دي هتبقى ذكرى ليا. احاول تاني ان انا اصور. فبكره 3 ايام ان شاء الله ربنا يعيني ويقويني واقدر اخلص اللي انا عايز اعمله. اشوفكم بكره ان شاء الله. قبل ما نقفل بس ونروح، لو مش عاملين سبسكرايب يا ريت تدعموني وتشاركوا معايا الرحله. بعد التجربه ديت ان شاء الله مش هبطل ومش هوقف محاولات، هفضل مستمر باذن الله. اشوفكم بكره.